السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ اخباركم؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير الانام. كي راكم اخواتاتي؟ كي راكم مع الصحة؟ جمعة مباركة ومرحبا بكم عندي يوميات زاهية الباهية. ايوا اخواتاتي، بديتكم فيديو بالطعيمة. الله الله، راكم عارفين الجمعة غير تاع طعام. المهم البنات، هذو مشتريات يشراهم الزوج تاعي من السوق الجمعة غردايه. ايوا اختي هودي الحاج مسعود تحت القنطرة فمو تلقي كل شيء يا اختي، يا اختي الزينة. المهم البنات، ابحثي زوجك وولدك، المهم كل خير كاين. كيما شفتوا المعدنوس والقزبر ما يخطيناش، و bien sûr الحاجة اللي وصيتها عليها من جا خارج قلت لها الليم c'est الليم. رانا عائلة كامل راهي الطايح اكثر من نايض. شي نقول لكم شريت اخواتي، la grippe دايرة فينا حاله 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 حاله. اليوم الجمعة الصباح واحد الجو شباب شباب شباب, شباب بزاف. شريت اخواتي مغيم فيه رشه تاع نو، روعه. الجو راه شباب اليوم في غردايه روعه، بصح يامس واحد العجاج كان نايض، لا اله الا الله محمد رسول الله، هجرني هجرنا هجرنا. شوفوا الله يبارك هذا العنب، هذاك الاحمر جاني شوية حامض، بصح هذاك الاخضر حلو حلو حلو. التفاح ثاني راه 30 mille، شباب بنين. اختي يشري لوليداتك ياكلوا مادام راه 30 mille، دوك يطلع 80 ولا 90. الدنجال والله ما سقسيته شحال، ما سقسيته شحال، يكون 10 mille، يكون 10 mille الدنجال. والنعناع الراعي رسمي كمل لي النعناع. انا نبغي النعناع، نموت على النعناع، surtout من يجي هكا فريشتك فريشكا. شيرات فيما يخص الفيديو تاع يامس اللي حطيته لكم تاع محلات صوفيا تاع الكراكو والقفطان وكلشي، شريت خواتي غادي نعاود نصور لكم وين جاي وكلشي هكا باش خواتاتي اللي في قلبها كاش حاجة تروح تشريها. وغردايه فيها تجاره، فيها محلات تاع القش، électroménager، les pièces détachées، فيها كل خير لانها هي بلاد التجاره، معروفة بالتجارة غردايه من بكري. المهم البنات، واللي سقسيتيني اختي، نتمنى تكون تشوفي الفيديو، قلتي لي est-ce que هذيك 3 ملايين و300 الف، جاوبتك في التعليق وزيد نجاوبك هنايا. لا اختي، هذيك 300 الف ماشي 3 ملايين، هذيك 300 الف الحبيبه. غادي تقولوا على رخيص، قلت لكم علاش رخيص، parce que هما يخدموا كل شيء وحدهم بليدهم، دايرين عمال وعندهم usine تاعهم، يخدموا يخيطوا بالماشينه. هذا علاه ماشي بالليد. هذا كي تلقيه بالليد تلقيه غالي، كنقولوا بالمجبوط حر وبالحيات كلشي حر، هذاك تلقيه غالي. وهنايا التمر تاع سبسب هو المخير. شريت خواتي، كنت تروحي تشري، شريت التمر تاع السبسب، روعة روعة. راكم تشوفوا جاب لي زوجي هذاك وجاب لي هذا تاع ال bidon. ال bidon هذا سقام له 70,000 خرج بالميزان، ما على باليش شحال فيه من كيلو، mais جاه 70,000. انا حليته شفته صبته ماشي كيف كيف كيما هذاك، راكم تشوفوا الفرق. اما كي تشرو ميزو مليح، وهو كي شاف هذاك نفسه يبيع في هذا، اما تاع ال bidon حاجة والاخر حاجه، بصح الزوج بنان، الزوج راهم بنان، بصح انا عجبني تاع الميزان، تاع الميزان جاي معسل بزاف على هذا تاع ال bidon. وكل واحد واش جاها. والكابويه هذاك قلعت منها درت في الطعام شوية خواتي، خاطر انا كي جاب لي زدت شوية في الطعام وخليت المرقه تاعي تزيد تكتك، parce que من حليت عليها شوية جاتني خفيفه، قلت نخليها تزيد شغل تطلق لي هكا، نبغيها ثقيلة انا ما نبغيهاش surtout تاع الطعام. وهذا هو مشتريات تاع يوم الجمعه، ونوريكم و bien sûr الراعي الرسمي البطاطا. وهنايا مرقتي هيا قلت لكم رديتها راهي تكتك وطعامي راهي فور. وهذه هي شيت خواتي، ونوريكم الهدية اللي جابها لي زوجي. واحد جينا مشي جاب لي هذه l'appareil، عندي اختها وتهرست لي، ايا عاد راح جاب لي واحدة اخرى، والله ما نعرف نخدم بها شيرات. كاش وحده خياطة تعرف ولا اخواتاتي؟ والله العظيم ما عرفت نحط الواتساب في التعليقات، ما عرفتش نحط ال name هذاك، الرمز هذاك تاع الواتساب ما عرفتش نحطه في التعليقات. والله خواتاتي اللي تعرف تكتب لي في ال commentaire تقولي زعما كيفاه ندير وكل شيء، ربي يجازيكم. قلت لكم شالي هذه l'appareil، ايا من قبل راني حلتها طكر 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 على الخيط، ما نعرفش نخدم بها. وعندي وحده كيفها حمراء، ماشي تهرست لي، طارت لي هذيك الفوقانيه ثاني، مانيش نستعملها. انا ما عرفتش علاه زوجي شراها. المهم شراها 50 mille شيرات. صح هذيك ال boîte تاع الخيط نسحقها، كان خاصني الخيط، كان خاصني les couleurs، ما عنديش. فيها كاع les couleurs غير الازرق اللي ما فيهاش. هذيك ال boîte اللي جابها لي، وانا قلت له خاصني الازرق، هو جاب لي l'appareil زرقاء والخيط ما جابهاليش ازرق. ما خيتي ما خاصني الخيط ازرق، généralement قفالي تاع ولادي تاع الطابليه يطيروا لي. قلت له جيب لي خيط ازرق، هي جاب لي كاع les couleurs غير الازرق اللي ما جاش. ها واش ندير انا؟ شي تاني نوريكم فيها. حبوكم اللي تعرف تستعملها ولا تخدم بها توريني كي ندير، خاطش كاتبين بالشينويه في ديك الصينية ولا ما عرفت بالشينويه في ديك la boîte. ذاك نوريها لكم، ماشي بالعربيه، ما تفهميش. هيا داير لك هكا حركات ما فهمتش. حبوك خواتاتي اللي تعرف ولا ديري في التعليقات. ايوا هذيك الحية شي نديرو بها اللي جات معاها، وهذيك الحية الطويلة ثاني شي نديرو بها؟ ايا اللي تعرف خواتاتي تكتب لي في التعليقات، ربي يجازيكم. ايوا الواتساب ثاني علقوا لي، قولوا لي كيش نحطها لكم في التعليق مثبت، باش نديرها لكم في التعليق المثبت. ادخلوا شجعوني في القناة الاخرى ام البنين باش نحطكم فيها يوميات مطبخ ام البنين، باش نحطكم فيها فيديوهات. ربي يحفظكم. قلت لكم هذه راهي مسينيالي، راهي ميخوضه ال signal كاع ما راح لي شيرات خواتي، ما كاش تفاعل، ما كاش تفاعل. بارطاجوا الفيديوهات الله يحفظكم، بارطاجوا بين حبابكم وصحابكم، وربي يجازيكم. كيما شفتوا خواتي، ها راهي شتي الكتبه، ما انا نعرف نقرا الصينية ولا شي هذيك الشنويه ولا احنا العربية ولا ربي طيقنا عليها سبحانه. هيا خواتاتي كيما قلت لكم هذه هي مشتريات زوجي. حوجي حوجي حوجي، هنا هذه شي ندير بها دروك. شافني كل ساعة نقولها خليني نروح نقص من ذي الحياة. ايوا انايا نسكن انايا خياطين بزاف ورجاله، نسا ما عندناش، قلال عندنا بزاف المحلات تاع خياطين ورجاله، النساء قلال. وانا جربت الرجالة يخيطوا علامة علامه، كي تدي لها حاجة sur mesure تقولي لها قلع لي سنتيم يقلع لك سنتيم، تقولي لها 4 سنتيم يقلع لك 4 سنتيم. ما شاء الله متمكنين، بصح راهم غاليين، راكي عارفة. هذاك عطفة راهي ب50,000، 60,000، حتى 70,000 شيرات خواتي. قليل اللي تصيبيه يقولك 40,000 ولا 30,000. ايوا قلت لكم جاب لي كاع les couleurs في القبضة الا الازرق، وانا خاصني الازرق. ها هو الطعام تاعي وجد شيرات خواتي. نسيت التقاشير ما وريتهم لكمش، دوك نوريهم لكم الشيرات. انا وجدت هذيك تاع زوجي، يقول لي ديريها لي بكري باش تبرد لي، وهذوك تاع وليداتي ثاني دوك نسقي لهم. ايا ولي وصلت هذا الوقت دير لي j'aime. راني مريضه ولا ماني طايقة نهضر، ما نشوفكمش ما تفرحونيش، يفرحكم ربي بالجنه. كملوا الفيديو تاعي معاه، كملوه كملوه كملوه، ديروا لي j'aime وديروا لي اشتراك. انا باغي نبكي، راني باغي نبكي، جلسي راه بحر راني نهضر. ها وين كيفاه، ها قناة الدارين غير هكا طلعوا، غير هكا طلعوا، انا علاه ما طلعتش؟ هذا الزهر والميمون واش داو؟ حبجي لا زهر لا ميمون لا قسام زين. ها واش نديرو؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ما تقاشيش خواتي، راه البرد، وجدوا رواحكم، استعدوا. واحد الشتا، ماشي شتا، برد، ما عندناش الشتا، النوم ما تصبش، بصح برد قارص، البرد تاع الصحراء كاع وحده. نتحدى اي واحد يقول لي منا ولا من هي، برد الصحراء لا يعلى عليه. انا كي جيت للصحراء ركبتني الروماتيزم، مرضت مركبيه اقسم بالله، في الصحراء هي اللي مرضت. المهم خواتاتي، عام مشترياتي ليوم الجمعة، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. وانا يا غسلت ذاك العنب bien sûr وحطيته مع الطعيمه تاعي. ولكم جمعه مباركه، وربي يحفظكم كامل. دخلتوا عندي كومونتيتو لي، ان شاء الله تقعدوا اصدقاء واوفياء لاختكم زهير باهيه. ونقولكم بقاو على خير وتهلاو في رواحكم وخيركم كامل في داركم، والله يخليكم ما تمنيتو، والله يرحم كل موتانا اليوم الجمعة. نعاود نجدد الرحمة على أختي روتينات أم رزان، نقول الله يرحم بوك في هذه الجمعة المباركة، الله يرحمه ويوسع عليه. إن شاء الله تكوني تدخلي وتشوفي الفيديوهات تاوعي. وكم بقاو على خير، نتهلاو رواحكم، إلى فيديو آخر إن شاء الله. سلام.